وهذا واحد من الإرهابيين الذين خضعوا لعمليات زرع الفكر التكفيري، فبات وحشا في صورة إنسان. عدنان أحمد برو. من وين جاي؟ جاي من عرسال، مبعوث من عند المعلم أرتين. شو بيشتغل المعلم أرتين؟ من جبهة النصرة. ايه. وما صدقت الله ايمت لقيتكم جاي التحق معكم مع رامي. مشان شو؟ مشان نقاتل الجيش السوري. وين المجموعة البقية اللي معك؟ فوق. طيب انت هلا عم تحكي على التلفزيون السوري. ايه. هذا التلفزيون السوري، ونحن الجيش السوري، وعناصر الجيش السوري والتلفزيون السوري. هلا انت بين الجيش السوري؟ لا، مو بين الجيش السوري انا. لكن انا مع جبهة النصرة. نحن الجيش السوري. أرسوني الجيش السوري. انتو جبهة النصرة، وانا جاي التحق معكم مع المعلم رامي. المعلم رامي شو بيشتغل؟ بالجبهة. انت بتعرفه منيح؟ انا له ما بعرفه، بس ابوه بعتني لعنده ودلني على القرنة تبعه وجيت لعنده ما لقيته، هلا عم دور عليه بدي. واذا كمشت واحد من الجيش السوري؟ صدره بدي اشلخه وقلبه اعصره بتم دم.